السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا رحلة إلى دائرة بوزمرو التي تبعد عن ولاية البيض ب 160 كيلومتر. وحنا في طريقنا إلى بوزمرو شفنا واحد المعلم يزوره بزاف السياح، قلنا نروح نشوفوه. تابع معنا هذا المعلم. هذا المعلم دارته السلطات الجزائرية تكريما لمقاومة الشيخ بوعمامة التي سقط فيها أكبر قائد للجيش الفرنسي في هذا المكان سنة 1956. بعد ما شفنا هذا المعلم نروح نشوف واحد الحجرة تشبه الرأس أفعى، لحد الآن ما عرفناش واش قصتها، لكن كل واحد يحكي لك حكاية. بعد ما شفنا هذه الحجرة نتوجه مباشرة إلى بوسمغول رفقة الأصدقاء، ربي يحفظهم جميعا. الحاجة اللي عجبتني بزاف هنايا في هذه المنطقة هي النظافة، شوفوا معنا هذا الفيديو. لما وصلنا لوسط المدينة رحنا directement للسوق باش نشرو كش ما ناكلو وبعدها نطلعو للقصر. عندما تدخل القصر تجد لافتة فيها معلومات الكلية عن القصر، وتلقى في استقبالك الأخ برشان الحاج، هو اللي يدلك على الطريق والقصر وكل حاجة فيه. تابعوا معنا هذا الفيديو حتى الأخير. أول حاجة دخلنا ليها هي محل تاع خونا الحاج اللي جاي داخل القصر. هذا المحل يتباع فيه كل حاجة دالة على التاريخ، كل حاجة هنا يتحوس عليها تلقاها. الحاجة اللي عجبتني والفكرة اللي صممها باش يوصل الزوار هي جمع كل التراث القديم، أمازيغي، غربي، مغربي، عربي، كل حاجة تاع العرب جمعها مع بعضيتهم. شوفوا معنا هذا المقطع وبعد نكملوا. ما تنسوش ديرنا like الفيديو، abonnez la page. بعد ما شفنا هذا المحل نروح نتوجهوا مباشرة إلى وسط القصر نشوفوا واش كاين كاع في القصر، ونروحوا لأكبر مسجد في هذا القصر. تابعوا معنا هذا الفيديو حتى الأخير. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم. هي الاولى، حنا متشرفين بالناس كيما نتايا، الله ما شاء الله اللي يروج السياحه ويبين بلاده. حنا ثاني انا قلت لي كيفاش روجت السياحة هنا في بوسمغون. انا محب للوطن الجزائر تاعي، وخاصة قلت انا واش ندير، نجي للبلاصه تاع جدودي، نحيي التراث تاع جدودي. هذا كان abandonné، اعوذ بالله من قلت انا. اي الحمد لله يا ربي، ها تجو تلقوا وين تريحوا وين تاكلوا، واللي بغى يشري cadeau، واللي بغى يشوف ثاني الخدمة تاعي. وهذه الخدمة تاعي انا ثاني مكلاسي من les premiers en Algérie. واش درت انا؟ ما درتش tatouage يعني côté على côté هنا في l'Algérie، قال قبايل ولا شاويه ولا ترقي ولا سمغوني ولا لا، انا درت tatouage الامازيغي الافريقي. انا في هذه اللي رحت انا كي شغل خرجت خرجه كي شغل روحي، وانا c'est un don، ماشي متخرج من les beaux-arts ولا، يعني كي شغل موهبة. هذه الخدمة هذه passion جاتني في رمضان، هذه قلة هذه voilà، هذه خدمتها في رمضان انا صايم. كنت تقول لي دروك 100 مليون والله ما نعاودها، يعني passion بالعربية هي كي شغل الالهام. وهادو c'est الهدايا تاع حسن الجمهوري تاعنا، général-major روسي، les ambassadeurs، هذه كاع هدايا على الخدمة اللي خدمتها انايا. ما جملناش على بلادنا حنا، l'essentiel تجو تشوفوا بلادكم والجزائر ما شاء الله ثاني، الجزائر قارة كي شغل ربي كرمنا بقاره ان شاء الله، وحنا نتحافظوا عليها ثاني. حنا ما عندناش وين على بلادنا، ما تنساش ما عندناش وين على بلادنا. حنا كون ما نرفدوش بلادنا شكون غادي يرفدنا؟ bon هذه درت المعيشة باش ما نقعدوش، هذه باش نربح شوية وقت انايا. انا ما تنساش باللي قريب هنا في القصر كيجيو ناس ضياف بزاف كاع يحوسوا على هاد المعيشة اليومية القديمة. انا بيا باش génération اللي ما يعرفوش قال المعيشة اليومية القديمة درتها لهم باختصار، même كي يجوا les Européens ولا نوري لهم المعيشة اليومية القديمة تاعنا تاع جدودنا، المعيشة كيفاش المراة كي تزيد، كيفاش تقمط، préparation تاع الطعام، الشيخ كبير يعطوه يقيموه، يعطوه عند الكوزينة باش يحمى، الشكوى تاع اللبن كيفاش تمخض الام، الرحى كيفاش تبريباري يعني باش تاكل الخبز ولا الطعام يليق لك. والمنسج ثاني، خاطر المراة ما تنساش بكري المراة باش تعاون راجلها تعاونها بالمنسج، والراجل يخدم الفلاحة. هذه هي المعيشة اليومية القديمة، ما كانت لا الضو لا والو، كان غير الكانون. باش ديروا تكملوا les photos نتاعكم مليح. بعد ما شفنا هذو نروحو نتغداو ومن بعد نزيدو نكملو. بارينا الغدا تاعنا وحكمنا بلاصة شابة وكل واحد حكم طابلة ودرنا en groupe ورانا نتغداو كيف كيف. تابعوا معنا للأخير. بعد اللي تغدينا رحنا نديرو nettoyage، ومن بعد nettoyage نروحو نريح شوية، نضربو شوية جيتارة، بعد نتكلو على ربي باش نشوفو حاجة جديدة. ولما تلاقينا على سفح رامة وجدت بنان العمرية أحمرا، فقلت خضبت الكف على فراقنا، قالت معاذ الله ذلك ما جرى، ولكنني لما وجدتك راحلا بكيت دما تبلدت بالثرى، مسحت بأطراف البنان مدامعي، فصار خضابا في اليدين كما ترى. فقلت خضبت الكف على فراقنا، قالت معاذ الله ذلك. ما جرى، ولكنني لما وجدتك راحلا بكيت دما تبللت بالثرى مسحت هنا تنتهي رحلة اليوم. شكرا لكل سكان دائرة بوسمغون وخاصة المرشد السياحي الأخ برشان الحاج وسمير وبالطاهر الراحم. C'est vrai كانت الرحلة vraiment شابة والحمد لله كي فاتت bien. نتمنى قد أعجبكم هذا الفيديو، ولا تنسوا دعمنا ب like ومتابعة صفحة ليصلكم كل ما هو جديد. كان معكم من صفحة أليوي محمد أيمن.